أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سويت دواء للسعلة لتنظيف الرئة. شفت هيدي على قناة أجنبية. سويت كمية قليلة كتير الصبح، فورا وقفت السعلة. قلت لك أنا بساوية قدامكم وقلتن علي يعني. حطيت 5 معالق سكر، دوبتن بالطغلاية لحتى صاروا كراميل يعني لون أحمر. وحطيت لهم أقل من كوباية مي، يعني 2 كوباية مي. حتى أول شي بيجمدوا بعدين بيدوبوا. دابوا حطيت لهم شو اسمه شوية، طفيت تحتن وتركتن شوي، بعدين حطيت لهم شوية زهورة. عندي بابونج وميرمية وحب زعتر وورغار وشو ما بدكن يعني انتم بتحطوا فيه. هيدي المرتكوش كتير كويس، بس ما عندي منه. حطيت هدول. نعم الحمد لله. هو المهم السكر كتير بيوقف. أنا ساويت السكر دغري وقفت السعلة. كنت راح أختنق من السعلة، ما حطيت له شي أبدا، بس هيك أقوى بصير. وش اسمه بصفيته، حطيتهم بالسكرات بعد ما دابوا، وتركتهم، غطيتهم وتركتهم. وبعد شي ربع ساعة نص ساعة شو اسمه نص ساعة صفيته. وهي هن والصبح حط لهم ليمون حامي، يعني إسا فاترين. حط لهم أكتر من يعني نص ليمونة، عصير نص ليمونة ضفت له. ضفت لهم هلا يعني. وهذه بتاخد منا معلقتين الصبح ومعلقتين المساء، وللأطفال معلقة واحدة. وفي العافية إن شاء الله. شرحت إني فهمت علي ما بعرف. يلا الله يضر حدا ويعافي كل مريض يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا بالعافية إن شاء الله.